هو الرحمن الرحيم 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 هو الغني الحميد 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 هو اللطيف الخبير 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 يا عزيز يا الله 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 يا كريم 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 يا الله يا جبار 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 يا الله يا غفار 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 يا الله يا ستار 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 يا الله سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله العظيم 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 وبحمده نستغفر الله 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 الحاجات يا سبحان اللهم يا قاضي الحاجات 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 اللهم يا
حل المشكلة اللهم يا حل المشكلة اللهم يا حل المشكلة اللهم يا دافع البليات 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 اللهم يا شافي الأمراض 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 اللهم يا مفتح الأبواب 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 اللهم يا مسبب الأسباب اللهم يا مسبب الأسباب اللهم يا مسبب الأسباب اللهم يا مسبب الأسباب اللهم الأسباب اللهم يا مسبب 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 الأسباب اللهم يا رب الأرباب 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 اللهم يا واسع العطاء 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 اللهم يا عفو الخطا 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 اللهم يا سميع الدعاء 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 اللهم يا ستار العيوب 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 اللهم يا عظيم البركات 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 اللهم يا مجيب الدعوات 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 اللهم يا مجيب الدعوات
اللهم يا مجيب الدعوات اللهم يا مجيب الدعوات اللهم يا مجيب الدعوات اللهم يا مجيب الدعوات اللهم يا مجيب الدعوات اللهم يا ارحم الراحمين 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 يا الله يا رحمن يا رحيم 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 يا حي يا قيوم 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 لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يا ذا الجلال والإكرام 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 برحمتك أستغيث برحمتك أستغيث برحمتك أستغيث برحمتك أستغيث برحمتك أستغيث برحمتك أستغيث برحمتك أستغيث